بكم في قناتي مطبخ ملك شوفاني. اليوم جيت لكم بواحد الوصفه طالبينها العديد من الناس، هو صابلي بريستيج. هاد الصابلي ان شاء الله بريستيج عندكم تسمعوا صابلي بريستيج وتخلعوا، انا غنسهلو عليكم، غنديروا لكم بابسط الطرق. بسم الله. نبدا بمقادير العجين. حاجتنا في ربعة الزبده حلوانيه، تكون حلوانيه بالضروره لانه عندنا صابلي بريستيج، وعندنا كاس تاع السنيده. علاش كاس تاع السنيده؟ باش حيت غادي نديرو الصابلي بالشوكولا، خاصنا نقشو شويه من السكر وجوج بيضات وازازها ونص كاس زيت العنبه و50 غرام تاع بودره اللوز ومليحه والدقيق حسب الخليط، تقريبا 700 غرام. ناخذ الزبده نزيد عليها السنيده ونخلطوا كل شيء، نزيد عليها ازازها ونخلطوا مزيان غير برؤوس الاصابع من الكوش. دغيا هي الزبده دغيا الحلوانيه دغيا كتخلط حتى ما تبقاش تبان لينا السنيده. نزيدوا البيض صافي، نزيدوا على الزيت نزيدوا بودره اللوز صافي، ونبداو نزيدوا الدقيق بشويه بشويه ونحصلوا على عجين. ما نساوش الملحه قبيصه، نبقاو نزيدوا الدقيق بشويه بشويه حتى نحصلوا على عجين خفيف بزاف. منين نخلطوا العجين نحصلوا عليه على هذا الشكل خفيف بزاف، حتى ملي كنخشيو صباعنا دغيا فاسيلمون كيتخشى علينا الصباع. كنقسموا العجين على جوج. الشكل الاول كيبقى على شكل بنكهه الزهر، والثاني كنزيدوا عليه اي نكهه عندنا، نكهه الشوكولا، نكهه كابوتشينو، الكراميل، اي نكهه. نزيدوا عليه ساشيه حتى 2 ساشيات ديال الكاكاو وندخلوه مزيان غير بشويه بلا ما ندلكو حتى نحصلوا على عجين بني، كل واحد كيفاش كيبغي اللون ديال الشوكولا. بعد ما حصلنا على عجينه بيضه وعجينه الشوكولات غادي نعملوهم. ناخذ دي بول، كل بول فيها 10 غرام. ناخذ من العجين هاد المول ديال السيليكون، الريفيرونس اللي بغى الريفيرونس ديالو دي 108. واللي عنده شي مول ماشي مقتصر على هاد المول، اللي عنده شي مول السيليكون بلا ما تشري مول اخر. ناخذ حتى هي العجين البيضاء حتى هي نديرو منها دي بول.
نكملوا بهاد لي بول ديالنا. صافي ونسرحوا العجين مزيان، نبسطوها حتى باش يخرج لينا هذاك الموتيف اللي كاين في المول تاع السيليكون. ساهله. هاد الصابلي درتو للمبتدئات واللي كيبغيو شي حاجه زوينه بريستيج، ما كاين لا سرحي العجين لا حتى شي حاجه، حيت كاين اللي عنده مشكل في الصابلي. هذا غير كتكوريه وكتدخليه للفران، كيساهل ماهل. انا تعمدت ندير لكم هذا الصابلي باش كل واحد يولي حتى هو يتشجع ويدير حليوه في محله. ناخذ واحد 2 لاطات، نحطوا المول السيليكون ديالنا في اللاطه. كنبين لكم كاع لي ديتاي، ما كنحرقش لكم لي ديتاي. نغلفوه ببابي سولفوريزي وكنديروا فوق منه شي لاطه ما تكونش ثقيله بزاف. صافي وندخلوه الفران. بعد ما دخلنا الصابلي ديالنا الفران وشعلنا عليه من التحت 10 دقائق، كنحيدوا هذاك البابي سولفوريزي واللاطه اللي فوق منه ونشعلوا عليه من الفوق. ماشي يتحمر، المهم غير يطيب لينا والسلام. كنحصلوا على هاد لي صابلي على هاد الشكل. دغيا كيدمولاو لينا وحتى البول ديالنا تيبقى نقي. نديرو فيه ديريكت شوكولا بلا ما نمسحوه. العجينه البيضاء كنديرو فيها شوكولا بيض بهذا الشكل. نحطو الصابلي ديالنا في الشوكولا بيض، نوركو ليه غير بشويه، ما نخليوش الشوكولاتي يطلع لفوق. بحال هكا بحال هكا. الشوكولا السوداء حتى هي نديرها بحال هكا، نديرو بحال هكا. ونديرو لي صابلي ديالنا ساهل ماهل، حتى نكملوا المول ديالنا ونكملوا لي صابلي ديالنا. من بعد كنحصلوا على هاد النتيجه. ها هي ديال الشوكولات الاسود وهذه ديال الشوكولات الابيض. بعد ما نشف لينا الشوكولات في المول غادي نديموليوه على هذا الشكل. انا كنوريكم كاع لي زيتاب. غنحصلوا على هاد الاشكال ديال الصابلي بريستيج. غادي ناخذوا واحد 2 بلاستيكات ديال الشوكولا، بلاستيك على شكل دائري والبلاستيك الاخر على شكل بومبي. ها هو كيبان لكم.
هاد الاشكال غادي نديرو لهم الشوكولات الاسود. غنديرو لهم الشوكولات الاسود ونخليهم ينشفوا. ملي غينشفوا غنحصلوا على هاد لي موتيف. غنشدو البريون وغادي نديرو ليه البانسو وغادي نمسحوه شويه باش ما يكونش هذاك ليكسي، نحيدو كامل. وغنشدو الدوائر وغادي ندهنوهم غير بشويه. هادي الاولى وهاد الثانيه حتى نكملو، ولا خوالينا البانسو نديرو نفس العمليه. لتزيين الصابلي حاجتنا في هاد الحبيبات ديال الشوكولات هادو، واحد بيضاء وحده اسود، وعندنا احجار ديال الشوكولات ملونه. كاين الخضر، كاين هاد اللون بحال روج بريك، وكاين هاد اللون تركواز، كاين الابيض والاسود. وهنا خص كنحتاجو القويرطات والناباج مع الجلوكوز. اللي ما تيعرفش الناباج هو هذا الناباج كيتباع عند العطار، والجلوكوز هو هذا. صافي كناخدو الحلوى ديالنا الصابلي كندهنوه بشويه. ما كنبغيش ندير البانسو حيت ما غاديش كنحطو هادي هذيك لي بومبي، وكنزينو بحبيبات الشوكولا. كنحطوه في الطبق ديالنا. غنعاود لكم هاد العمليه باش تشوفوها مزيان. كندهنو غير من الجوانب باش يلصق لينا هاد الدوائر، وكنحطو هاد البومبي حتى هي كنديرو لها باش تثبت لينا. نحطوها في الوسط وكنزينو بهاد الاحجار، وحده بيضه وحده قهويه، وحده بيضه وحده قهويه. اللي بغيتو ديرو 4 5 6 اللي بغيتو. بهذا الشكل نكملو. الشكل الثاني غندهنوه في الوسط بالناباج والجلوكوز، وغنزينو بالاحجار اللون اللي بغينا. نديرو تركواز ونديرو الاخضر، نديرو مع هذا روج بريك، نحطوه هنا. نزيدو الشكل الثاني المره الثانيه. نعاود معكم باش يبان لكم. نديرو هنا الابيض و الشوكولا، وكنبقاو نخالفو في الالوان حتى نكملو. بعد ما كملنا الصابلي وفينيناه ودرنا القويرطات للشكل اللي بالشوكولات الابيض، قويرطات بيضين، واللي بالشوكولات الاسود درنا ليه قويرطات كحلين. ها الشكل الاول تبارك الله، شوفوا كيفاش جا. وها الشكل الثاني. انا كنبسط كاع الاشياء، سواء مسمن بريستيج سواء صابلي بريستيج، كنديرو باسهل الطرق باش كلشي يستافد، اللي كيعرف واللي ما تيعرفش. المهم الا عجبكم الفيديو ديالي ولا بغيتو الجديد زوروا قناتي. مع السلامه.